السلام عليكم ورحمة الله. إليكم اليوم وصفة فعالة بإذن الله للوقاية وعلاج نزلات البرد والسعال والزكام والكحة والحمى والبلغم بشكل فعال وآمن وسريع، وخصوصا مع دخول فصل الشتاء يصاب غالبية الناس بهذه الأمراض الموسمية الشائعة المعدية. فنصف ليمونة مقشورة وقطعة من الزنجبيل الأخضر مبشورة مع ملعقة من الكركم المطحون، تضاف المكونات إلى وعاء ويضاف عليها الماء الساخن، تترك ل10 دقائق، ثم يضاف عليها ملعقة من العسل، تحرك جيدا وتشرب كالشاي، وصحة وعافية.